بيموت الأعزب موتة الكلاب، أما المتزوج فبيعيش عيشتها. الجواز ولا العزوبية؟ بعض العلماء والمفكرين قالوا إنك لازم تتجوز وإلا هتعيش حياتك كلها وإنت فاكر إن الجواز ده شيء جميل رائع. العزوبية تبدو كفترة انتظار لشيء عظيم، والزواج يبدو كمحاولة يائسة للعودة إلى تلك الفترة. الجواز خطأ فادح، فحاول إنه يكون مع الشخص المناسب ليك. ما هو مش من العقل يعني ولا المنطق إنه يكون خطأ وكمان غباء. لما بتكون سنجل كل اللي شايفه حواليك ناس متجوزة ومبسوطة الله، ولما بتكون متجوز تلاقي نفسك شايف السنجلز بقى الرايقين طالعين مبسوطين عايشين حياتهم كده كأن كل واحد شايف الجنة من حياة التاني. طب نصدق مين احنا بقى؟ ناس بتقولك اتجوز علشان تستقر، بس ليه محدش بيقولك ان الاستقرار مع الشخص الغلط سجن مؤبد؟ العزوبية برضو مش جنة، بس على الأقل وجعها أهون من اختيار غلط. الغريب بقى إن السنجل شايف إن الجواز أمان، والمتجوز شايف العزوبية حرية. يعني كل واحد واقف على الناحية اللي مش عاجباه وباصص على التانية ويقول الله يا بختهم. بلاش تختار علشان سنك، علشان الناس بتزن على أهلك، علشان كل اللي حواليك اتجوزوا. اختار علشان انت فاهم نفسك وعارف هتستحمل ايه وهتفرح بايه. يعني ببساطة كده المشكلة مش في الجواز ولا في العزوبية، المشكلة في إحساسك انت. في واحد متجوز ومبسوط جدا جدا على فكرة لأنه اختار صح، وواحد تاني سنجل ومبسوط برضه لأنه فاهم نفسه كويس وعارف هو عاوز ايه من الدنيا. وفي ناس في الحالتين مش مرتاحة. فالسؤال الحقيقي مش تتجوز ولا تفضل سنجل، السؤال هل انت جاهز تختار صح ولا تجري ورا شكل الحياة اللي هي مش عندك. الجواز مجرد اختيار، يا يطلع أحلى حاجة في حياتك يا درس عمر أهلك ما هتنساه. فاختار بعقلك وبلاش تختار علشان الناس وبس، لأن لو دخلته غلط هيبقى أطول كابوس في حياتك. وعلى رأي المثل اللي بيشيل قربة مخرومة بتخر على دماغه.